عليكم. الوصفة تاع اليوم راح تكون العجينة المورقة السحرية. تابعوني نتبعوا المقادير. هاد الوصفة تاع العجينة المورقة نحتاجو 700 غرام فرفارينة، باكيت تاع خمارة، مغرفة تاع الماكلة تاع السكر، الملح على حسب الرغبة، حبة تاع الزيت، كاس تاع الماء أي ما يعادل 120 مليلتر، بصح ديروا بالماء الكاس أحسن، كاس تاع الحليب، وربع تاع الكاس تاع مارغرين مذابة ولا الزيت مذاب. هذه كامل نجمعها مع بعضها، يعني نعجنها. درك انا نعجنها في البيتخا ونعاود نوريها لكم. نتحصلوا على عجينه كيما هذه واش ديروا لها دركا؟ تشدوها طموها كامل هكذايا، ومن بعد كتزولوا فات تحطوها في ان فيلم اليمونتير ولا في ان ساكون بلاستيك، تخلوها تريح واحد ربع ساعه ونوجدوا نوتخ مارغرين دو فويتاج. درك نلحقوا لا مارغرين دو فويتاج. لا مارغرين دو فويتاج تحتاجوا 430 غرام. 430 غرام هذه كيفاش ديروا لها؟ نتوما تسيو تجيبوها ا تمبيراتور امبيونت، يعني تكون على درجه حراره الغرفه، وديروا لها هكذا، تحطوها اونتر دو ساك دو بابي سولفيريزي، يعني ورق المطبخ، ولا هكا زعما كان بلاستيك يعني يكون تاع الكوزينه. واش ديروا لها؟ تحطوها هكذا، يعني تقطعوها شرائح وتحطوا كل شريحه قدام اختها هكذا حتى تكملوا كامل لا مارغرين. من بعد ما حطينا هادو شرائح هكذا باش تشوفوا مليح، تزيدوا تحطوا ان اوتر ساك من الفوق هكذا، ونبداو نخلطوا لا مارغرين دو فويتاج تاعنا، يعني نحلوها حتى يتكون لنا صفيحه تاع لا مارغرين دو فويتاج، يعني تجينا كلي اون بلاك دو مارغرين. حنا نحلوها مليح هكذا. انا كانت عندي شويه بارده قاصحه، فوالا نحلوها كامل حتى تولي طبقه واحده، ونحطوها في الثلاجه يعني في المجمد. فوالا انا حليتها، تحصلت على هذا الشكل، نشوفوا هاي كامل يعني مفتوحه. انا نحطها دوك في الثلاجه باش تشد روحها ونوجد لاباط. درك عندنا العجينه تاعنا، نسيو ما نديروش بزاف الفرينه، غير شويه، نحلوها فريمون رقيقه، يعني نحلوها كامل بالحلال تكون فريمون رقيقه. انا هاد العجينه المورقه ربحت عليها بزاف، يعني هي كانت سبب في انشاء الصفحه تاعي في الفيسبوك، ومن بعد القناه الاولى كان عندها صدى رائع وناجحه 100%، يعني وحده تكون مشغوله وكيبي بعدا مع رمضان توسا، يعني فريمون راح تساعدها. انا دوكا نفردها كامل ونوري لكم. دوك واش نديرو؟ نجيبو هذيك لا مارغرين دو فويتاج اللي كنا كانت في الفريجيدار، نحوها من لو ساك، نزيدو نحو لا دوزيام بارتي. كي تكون في الفريجيدار تكون سهله باش تنحيها. ومن بعد واش حديري؟ هذه هي لا بارتي لا بلوز امبورطونط. درك هنايا انتي واش تروحي ديري؟ تو اونغول هذيك لا مارغرين، فوالا هكذايا تو لونغول وتحبسي في لي كوطي هكذايا،
très facile à faire. ها وتحبسي منها sur les côtés. il faut bien souder باش ما تخرجلكش لا مارغرين، وتبداي تحلي فيها. درك انا نبدل لو بلان طرافاي باش تجيني بلوز اليز نوريلك. بون ومن بعد كاسكون فا فير نبداو نفتحو فيها. وغماركي لوفرتور تكون دايما على لا دوات. نبداو نفتحو فيها بيان بها. بدلت لو بلان طرافاي. وفي اتونسيون باسكو لا مارغرين متقطعناش كيما هنايا صرات لي فوالا. نفتحوها غير بالعقل. في توجور اتونسيون على لا مارغرين ما تخرجلناش. دركا نفتحها و جو ريفيان. دركا نديرو لو بروميير تور للفوق، هذه لتحت فوالا. ونعاودو دركا نجيبوها من هذه الجهه. ودائما فات اتونسيون اذا كان عندكم ان سوربلو تاع الفرينه نفضوا الفرينه اذا كانت زياده. الوغ نزيد شويه تاع لا فارين ونزيد نفتحها كيما فتحت المره الاولى. ودائما الغلقه هذيك تكون من هذه الجهه. الوغ نبداو يعني دو لا ميم فاصون كيما فتحنا الاولى، ونجيبوها نعاودو نديرو لو تور كيما هذا. الوغ فوالا نزيدو ان تور اي ان تور. نسيو دائما نقربوهم من بعضهم وهكذا، ونزيدو نحلوها ونديرو ان تور بور لا ديرنيير فوا. وراكم تشوفوا دائما هاد لا فيرميتور يعني هادي لو بلي يكون دائما من جهه دوات. ونفتحو نزيدو لا تروازيام فوا. تحبوا تروحوا حتى لا كاتريام فوا. لا واحد الوقت ندير 4 فوا ما يدخلش كيف خلاص. يعني تنقصوا التعب على عمركم. لا ريسيت انيسيال فيها 3 تور. الوغ فوالا نزيدو نحلها بيان. ها دائما فات اتونسيون اسكو لا بات تاعكم ما تقطع لكمش لا مارغرين باسكو لا طوندونس تتقطع. على بها يقولوا لها العجينه السحريه المورقه باسكو ما كاش لو طون دو ريبو ما بين شاك تور. كاش نهار نديرو لا بات كلاسيك هي الاحسن يعني، بصح من هذه هايله. الوغ نزيدو خطره هايليكم فوالا وهكذا. ودائما تمسحوا السوربلو تاع الفرينه. فوالا هايليكم. دوك نقطعها لكم وتقدروا تشوفوا لو ريزولطا. دركا نقطع لكم لاباط. لا فوالا هايليكم الفيتاج يعني كيما لاباط كلاسيك. وتشوفوني دوكا من بعد شويه نطيبها صافا ايتر فورميدابل. انا دركا نحتفظ بها في دي ساك هكذا حتى الى حين نستعملها. كاين بزاف اللي داروها في المجمد ونجحت لهم. انا جينيرالمون ندير غير واش نستحق تحبها تكون فريشكا نستعملها. ميم لاباط كلاسيك نحب نستعملها فريشكا باسكو كي تحطيها في الكونجيلاتور جامي تكون كيما تاع اللي خدمتيها لا ميم جور. دركا نوجدو لاصوص باش نديرو لي كوكات ديالنا. دو لا بروميير بارتي تاع لاباط واش نديرو لها نحلوها نديرو لا باز وجدنا اون صوص طوماط اللي تقدروا تلقوا لا ريسيت ديالها في لا ريسيت تاع لاباط بيتزا. نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. دوكا حنا نسيو نحلوها رقيقه فريمون رقيقه. وتشوفوا ميم كي تحل رقيقه راح تتورق وراكم وتطلع. الوغ انا نحلها ونحط لها في المول ونوريكم. دركا
مع الماء لا ايطالي باش نديرو نطقبو شويه لاباط تاعنا باش ما تتنفخ. باش هنا شويه برك هكذا ونجيبو اون كويير نحطو فيها صلصه الطماطم تاعنا ولا الصلصه اللي تحبوها، تحبوا بيشاميل فرomage كيما حبيتو. واشنو ما تقربوش بزاف للحواف، وعلاش؟ باسكو سينو تخرج لنا. قبل ما نديرو لوطخ بارتي راكم تشوفوا ني شويه ني بزاف، يعني ما تشحوا بزاف ما تنزيدوا بزاف. سا ريست دو لا كوكا. انا هنايا ما رققتهاش بزاف بزاف بزاف، اسيي نتوما ترقوها اكثر مني. حنا يحبوا الكوكا كي تكون هاد لا بارتي يفو تكون رقيقه على الاولى. نشد نحي النص تاع لاباط فيتي ونزيد ناكد تشوفوا الفيتاج. فوالا نخلي هاد الكوتي ندير لكم بها لي فولوفون. وفوالا كيف نديرو نزيدو نرشو شويه فرينه ونزيدو هذه نحلوها قلت لكم رقيقه على الاولى. دائما اسيي تخطوها هكذا. فوالا ونفتحها ونحطها فوق الاولى. الوغ انا نفتحها ونوريها. دركا نحو الحواف اللي زياده كيما هكذا، ودائما كي تنحوهم ديروا لهم هكذا، ما تعجنوهمش ترجعوهم في كويره ولا. هاي ليكم هاهم ليك الحواف، تقدروا ديروا بهم لي فولوفون، تقدروا تخبوهم pour autre chose. كيما هنا انايا دوك نسيي نغلق كامل لي كوتي، نزيد وين عندي زياده نحيها باش تجيني سوا سوا. فوالا هكذا هادو كامل يستعملوا ميطووهم. لا شوز لا بلوز امبورطون انكم تطووهم. فوالا وتقسموها على حساب كيما راكم حابين. كوكا فوالا تدهنوها بالبياض بالصفر تاع البيض من الفوق. هادو ما نقصلهاش باسكو سينو تفسكلي. هاي لاصوص ندير 3 ونجيب الزيتون ونحطو. صدقوني حيتجي رائعه كما يقولوا بنا ولا اروع. يعني عينتها فشتها ماشي. الوغ درك انايا سخنت الفوق على 180 درجه. ندير لها الصفر تاع البيض، نزيد لها الزيتون وندخلها داخل الفرن ونوجد لي فولوفون ثاني نوريهم لكم. بور لي فولوفون واش ديروا؟ تجيبوا فوتر بات فويتي وتجيبوا دو سيركل ديفيرون. تجيبوا واحد هكذا، شوفوا كيف دائما ندير هكذا، نزيد نفتحها فوالا ندير هكذا، نزيد نفتح كونسا. وشنو نزيد ندير ان سيركل في الوسط اي جو في هكذا. لصقو فوق خوه. تحبوا تلصقوا ما بين واحد وخوه بالبانسو بالماء ولا ببياض البيض. انا نكملهم كامل ومن بعد نوري لكم النتيجه. حاولوا كديروا البطه كي خرجت من الفوق تقدروا تشوفوا. يعني قلت لكم انايا خشنتها بزاف، حبيتكم تشوفوا دي ريزولطا بلي تجي فريمون منفخه على تاع برا. وري لهم هنايا سيتوبلي. وعندكم هم ليكم لي فولوفون، شوفوهم شحال مورقين
يعني فريمون وصفه سهله، و يعني فرانشمون تستحق انكم تسيوها. بيان سور اذا عجبتكم الوصفه ديروا لي جيم وتابعوني في القناه، ديروا لي ابوني وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم كل جديد، وان شاء الله نتلاقاو في ساعه الخير. كانت معكم سام لي دوسور دو سام، سلام وفي امان الله.